السلام عليكم البنات. اليوم جيت نشارك معكم البنات هاد التويب، راه فايت شاركته معكم، قلت لكم فاش غادي نخدموا غنوريه لكم. هنا هذا ديالي البنات. بالنسبة للبنات اللي سولوني الصراحة على الثمن ما عقلتش شحال قلت لكم، المهم 2400 ولا 2600، المهم هذا هو الثمن ديالو باش خديته. من طبيعة الحال راه كاين اللي كيبيعوا بكثر، حتى من فوق 150 180، كل واحد الثمن باش كيبيع. المهم هذا كريب البنات، هذا كريب زوين، هذا راه ما كيتكمش ما حتى حاجة، هكا كان مجموع، انا رجعته بقى مجموع، انا حليته راه مسرح، لا خدمة مسرحه ولا كلشي مسرح. باش خدمته البنات درت ليه هنايا ال gourmette عادية. دابا انا خدمت معكم شحال من pièce، وانا اول pièce غنخدمها راسي بال gourmette، قفيطن بال gourmette، فهمتي، تبقى عندي وصافي. المهم عندي شكيلات اخرين ولكن قلت نغير واحد شوية. المهم ال gourmette البنات كما شفتوا فيه لوينات بزاف، ولكن انا عجبني فيه الصراحة الزرق، ودرت ليه حتى هاد العقيق فيه كيضرب فيه بزاف ديال اللوينات. بالنسبة للبنات ها نتوما كما كتشوفوا ال col درت فيه غير داك الدريس ديال واحد ديال الراندا فقط، انا بغيتو هذا يجي خفيف حيت فيه اللوان بزاف، درتو غير خفيف. ها نتوما تبارك الله جا زوين، ها نتوما شفتوا باين لهم الدرس جا تبارك الله خفيف بهاد الدريس هذا زوين. ديريكم جا زوين البنات الصراحة، خفيف وزوين كما كتشوفوا على هذا الشكل هذا. وحتى التويبه البنات زوين، شي الا كان الثوب زوين واللون زوين ديروا غير خدمة غير خفيفة كتجي زوينة. بالنسبة للكمام البنات حتى هو ها نتوما نفس الخدمة اللي في ال col، خفيفة وزوين. انا بغيتها غير خفيفة، ما عرفتش واش وليت نعكز على حوايجي ولا المهم، ولكن بغيت نخدم راسي غير خفيف، هادشي اللي كاين. وكيجي الصراحة زوين، فيه لوينات زوينين الصراحة البنات عجبوني. بالنسبة لهذا اللي فيه العقيق، هنا بغيت نقول واحد الملاحظة، هنا واخا ما نحتاجش نجمع ليه هاد البلايص، واخا ما نحتاجش نجمعهم راه فيه العقيق ما كيبينش. العكس ال gourmette اللي كتكون خاوية ما فيهاش العقيق كيكون شي شوية الفراغ، ضروري ملي كنساليو الخدمة كنجمعوا هاد الجناوح هادو بالبره، فهمتوا، باش ما يبانش لكم، باش ما يبانش لينا شنو لابسين حنايا من التحت. وبالنسبة حتى لل col البنات كنديروا ال col مرتاح باش كتجينا الفتحة غير صغيرة. المهم البنات انا غنلبسو وتشوفوا الشكل ديال النهائي كيفاش جا. ها نتوما البنات من بعد ما لبستو كتشوفوا كيفاش كيجي خفيف الصراحة، خفيف ظريف كما قلت لكم، فيه بزاف اللوينات، وانا اختاريت المهم الزرق اللي جا معايا يجي مغلوق، يجي باين. ال gourmette البنات بالعقيق خفيفة كتجي زوينة وما كديموداش البنات. كميمات كما شفتوا بديك الدريس ديال واحد ديال الراندا ديال المبتدئات وديك عقيقة كيجي حتى هو يا زوين، اللوين زوين. المهم انا عجبني، المهم الراي ديالكم كل واحد والذوق ديالو الصراحة. المهم كنتمنى يعجبكم. ها نتوما البنات على هذا الشكل، ها نتوما ال col البنات كما كتشوفوا ضروري ما نحافظوا على ديك الدورة ديال ال col ديالنا باش كيجي زوين. كنتمنى الصراحة يعجبكم، وانا كنتظر التعليق ديالكم والاراء ديالكم كما كانت، انا كنتقبلها. مرحبا بكم والسلام عليكم.